السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم ان شاء الله غنشوفو واحد ليكزارسيس كونسيرنون لو مارشي او نيفو ديال ليكونومي جينيرال. دونك هاد ليكزارسيس هذا بحال كتحطنا الامتحان الوطني. غادي نشوفو لو دوكيمون نحاول نفهمو مزيان باش نجاوبو على الأسئلة. دونك le marché marocain de chocolaterie, confiserie et porteur et concurrentiel révèle une étude récente de mars 1998 du ministre du Commerce, de l'Industrie et de l'Artisanat. Pourtant, le taux d'utilisation de la capacité globale installée atteint à peine 17,62%. Une sous-utilisation due à l'insuffisance de la demande. Donc les caractéristiques de ce marché qui بانوا من هنايا من خلال الدوكيمون. Donc les caractéristiques ديال هذا المارشي هذا c'est l'insuffisance de la demande et à l'importance du coût de production. Donc le coût de production او التكلفة ديال الانتاج تكلفة كبيرة بزاف. Donc le coût de production est important et la demande elle est insuffisante. Donc et à l'importance du coût de production en raison de la taxation douanière élevée. Donc هاد التكلفة الإنتاجية الكبيرة من جات بسبب la taxation douanière élevée يعني الرسوم الجمركية المرتفعة. La caractéristique de cette industrie est la concentration des unités de production à Casablanca. Donc une autre caractéristique de ce marché, c'est la concentration des unités de production à Casablanca. En effet, 15 entreprises sur les 21 existantes sont implantées dans cette ville. Elles produisent à elles seules plus de 97% de la production totale. Par ailleurs, l'étude sectorielle du ministère montre que 88% de la production nationale est le fait de 5 sociétés. Donc 5 الشركات اللي كتحكم في السوق ديال الشوكولا. اشنا هما عندنا ايبو ماروك، كونفيسري باستور فرير، شيريفيان دو شوكولاتري، ماغريب اندستري اي كلارك غون كومباني موروكو. دونك 5 الشركات اللي كتحكم في السوق ديال لا شوكولاتري كونفيسري. Autre caractéristique du secteur, une consommation cyclique. Donc la consommation cyclique يعني غير موسمية. La demande grimpe au cours des fêtes de fin d'année. يعني la demande كترتفع إمتى؟ غير في وقت الأعياد وفي نهاية السنة. Pendant cette période, les industries réalisent environ 80% de leur chiffre d'affaires. يعني خلال هاد البيريود ديال لي فيت هاد الشركات هادو كيحققوا واحد رقم معاملات ديال 80%. يعني 80% ديال المبيعات كتكون في ايام ديال اخر السنه. Avec un pic de 40% pour les 2 semaines entourant Noël et le jour de l'an. Malgré cela, les professionnels s'accordent à dire que la demande demeure insignifiante. L'étude du ministère signale que le secteur est perturbé par une forte contrebande. دونك هنا عندنا المشكل ديال التهريب. دونك التهريب هو اللي اثر على هذا لو سيكتور هذا ديال الشوكولاتري كونفيسري. الوغ كيعطيك بحال الدوكيمون من بعد كيقول لك ترافاي افير. اعطيني باغ اكزومبل في البروميير كيسيون ها ديجاجي دي دوكيمون لي كاركتيرستيك دو مارشي ماروكان دو لا شوكولاتري كونفيسري. يعني جبد لي من الدوكيمون المميزات او الخصوصيات ديال هاد لو مارشي ماروكان ديال الشوكولاتري. شنو هي الخصوصيات ديالو؟ شنو هما شنو باش كيتميز هاد لو مارشي هذا؟ السؤال الثاني قال لك بريسيزي لو ريجيم دو مارشي دو لا شوكولاتري او ماروك. اش من ريجيم ديال هاد المارشي؟ كنعرفوا ان بالنسبه لي ريجيم دو مارشي اون لا كونكورونس بيور اي بارفيت، اون لو مونوبول والاوليغوبول. Troisièmement, قال لك en quoi la contrebande fausse tel le jeu du marché. كيفاش المشكل ديال التهريب كيأثر على هذا المارشي هذا؟ alors نحاول نجاوبوا على بركة الله. Pour la première question, les caractéristiques du marché marocain de la chocolaterie. يعني باش كيتميز هذا المارشي marocain de la chocolaterie؟ كيتميز بلا faiblesse de la demande
يعني لا دوموند منخفضة بزاف. عندنا لا كونسونطراسيون دو لا برودكسيون دون لي مان دو 5 سوسيتي، يعني 5 الشركات اللي متحكمين في لا برودكسيون ديال هاد المارشي هذا. عندنا ان غران نومبر دو دوموندور، عندنا اون دوموند سيكليك اي irrégulière، يعني فقط هاد الطلب كيكون فقط موسمي في وقت الاعياد كما قلنا في لو دوكيمون. لانفلونس دو لا كونتربوند، التأثير ديال التهريب. إذا التهريب كيأثر بشكل كبير على هاد لو مارشي هذا. هادو هما المميزات ديال لو مارشي ماروكان دو لا شوكولاتري. بور لا دوزيام كيسيون قالك شمن مارشي هذا سولون لو ريجيم. دونك سي ان مارشي اوليغوبوليستيك، يعني اوليغوبول. علاش اوليغوبوليستيك؟ حيتاش لو مارشي اي دوميني بار ان بيتي نومبر دوفرور، يعني فيه واحد لو نومبر دوفرور اللي قليل مقارنة مع لي دوموندور اللي بزاف. دونك لو مارشي est dominé par un petit nombre d'offreurs face à un grand nombre de demandeurs. Donc un petit nombre d'offreurs et un grand nombre de demandeurs, c'est une caractéristique du régime de l'oligopole. Donc deuxième question, c'est un marché de l'oligopole. Troisième question, les prix. Comment la contrebande fausse-t-il le jeu de ce marché? كيفاش كيأثر التهريب على هذا المارشي هذا؟ Donc les prix de ces produits échappent aux obligations fiscales et sociales. إذا كيأثر على الجو ديال المارشي، التهريب كيأثر على الجو ديال المارشي. علاش؟ لأن هادو المهربين ما تيخلصوش الضرائب، وبالتالي كيحاولوا ينزلوا من الأثمنة، الشيء اللي كيأثر على الشركات المصنعة، على هادوك 5 الشركات اللي كاينين في المغرب. Ce qui pénalise les producteurs internes qui y sont assujettis. دونك الشركات كتخلص ضرائب، بطبيعة الحال الأثمنة غيكونوا مرتفعين مقارنة مع المهربين اللي ما تيخلصوش الضرائب. دونك هذا هو التأثير ديال التهريب على العمل ديال هذا السوق هذا. الوغ بهذا غنكونوا سالينا هاد ليكزيرسيس هذا. كتلاحظوا انه سي تري فاسيل، راه كتحاولوا انكم تجاوبوا فقط من خلال الدوكيمون ومن خلال بعض المعارف اللي تكونوا ديجا عارفينها. الوغ ان شاء الله ترقبوا المزيد من لي فيديو ان شاء الله في قادم من الايام. كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو افيك فوز امي، تشتركوا في القناه، ديروا لايك، تخليو كيلكو كومونتير باش تشجعونا. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.